العروة الوثقى. قال الله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. بين السلف الصالح معنى العروة الوثقى بعبارات منوعة وتدل على مقصود واحد. فقال ابن عباس وسعيد بن جبير والضحاك: يعني لا إله إلا الله. وقال أنس بن مالك: القرآن. وقال مجاهد: الإيمان. وقال السدي: هو الإسلام. وقال معاذ بن جبل في قوله لا انفصام لها: أي لا انقطاع لها دون دخول الجنة. قال ابن كثير في تفسيره: وكل هذه الأقوال صحيحة ولا تنافي بينها.